أنا هاليوم راح أسوي توتوريال لكم مال شفايف شلون يسوون شفايف كلش حلو وجوسي. شنو جوسي بابا؟ ماكو جوسي؟ أول كلام أنا أريد منك ماكو؟ لا لازم تقولين أخلي الشباب ينجنون عليكم. ما فهمت. هاليوم أدي في واحد كلش حلو كلش مهم كلش أنا أحبه أبوي بابا الدكتور داريكو. السلام عليكم بناتي الحلوات. اليوم راح نراويكم تدريب شلون الشفايف تنتفخ وتصير حلوة وتجنن الشباب عليكم. يجنن كل واحد عليك. كل واحد. اوكي شكرا بابا. ابويا هو واي يحب كاميرا. انا راح اعلمكم شلون تسوون كلش حلو حلق. لا اكو بشر يابسه لازم ننظف. بابا خليني اسوي فيديو. لازم احنا ننظف بشر مو جديد من حلق. كلش مهم حتى احنا ننظف الشفايف حتى من تخلين لبستك لو شي ويا وايا لون بي ما يعني يستك بالشفايف سو يبين كلش سموث كلش ناعم كلش حلو. صحاي ليش احنا اول شي ننظف شفايف. ادي في حولي احنا خلت شويه ماي دافي عليه. هذا انا كلش احب اسوي انظف شفايفي ويا هذا لان كلش يعني مو كلش قوي شويه ناعم بس بابا انا راح اسوي هالشكل حتى انظف شفايفي. اسوي هالشكل. شنو هذا بابا؟ سيركل دوره ادور على شفايفي حتى تصير كلش نظيفه ماكو اي بشر بي بشر. He's so funny he can't help himself. تقدرون تشوفون حلقي صار شويه حمر. ابويا قال ما يخالف هذا عادي. هسه شفايفي صار كلش نظيف يعني اني I feel it feels كلش نظيف. أنا راح أخلي بس شوية ليب بالم عليه بس شوية حتى مو كلش يابس. ما أريد أخلي وايد حتى يصير لمعة بس حتى يصير شوية رطب. أنا بس راح أخلي شوية فوق فلتر بس شوية على حلق باللون مالتي حتى من أسوي ليب كونتور وكل شي يبين كلش نظيف. أنا أحب أخلي شوية فاونديشن على حلق. أنا أحب أخلي بيكنج باودر لأن يخلي كل كونتور وليبستيك يطول أكتر. أنا راح أخلي شوية بيكنج باودر حنانة. أنا أحب وايد أخلي بالكورنرز مع الحلق لأن دائما هذا مكان إلى تاكلين لو أي شيء يروح شوية وهذا شوية من تخلين في لون فاتح حتى حلق يصير يرتفع. تقدرون تشوفون حسه حلقي صار شوي صغيري صار كلش صغير صار أصغر. أنا هستعمل لون أنا كلش أحبه. أنا أستعمل هاي لون كل يوم. أنا أموت على هاي يوم. هاي لون اسمه ترند سيتر كلش أحبه لأن شوية ناتشرال بس شوية طوخ شوية يلو بي شوية صفار بي حتى يبين كلش حلو على بشر ماتي. أنا أدي وايا golden undertones. أنا راح أخلي أول شي أنا أحب حتى أشوف وين حلقي أريد the contour بالفوق يصير. شفايفي هنا أنا راح أروح شوية فوق بعدين أنا أحب شفايفي تحت يصير شوية كبير وشفايفي جوا مو كلش كبير. إذا حلقك ضيق تقدرين تخلين أكثر كونتور هنا حتى حلقك يصير وسع حتى كله يصير بالانسد. أنا كلش أحب أخلي وايد كونتور هنا وأسوي كلش تايت حتى حلقي يصير كلش يعني كيوت. إذا تخلين وايد كونتور هنا ويصير كبير يعني إذا أنا أروح فوق وما أخلي كلش تايت يعني حلقي يصير. أنا راح أوف كونتور لأن أنا أريد أسوي شوية يعني موضة مال 90s سأخلي وايد كونتور. بعدين أنا راح أخلي ليبستيك على شفايفي. هذا كلش لون أحبه بس كلش فاتح. أنا ما أدري إذا راح يصير كلش حلو. إحنا نجرب هسه بس هذا لون كلش حلو. نخليه هنا كلش pretty كلش حلو. هذا جديدة من هودي بيوتي باور بولت. كلش أنا أخبل على هاي اللون بس حتى يعني بلند شوية كونتور. أنا راح أخلي فرشة وأنا راح بلند كونتور بشوية لأن أنا كلش أحب 90s وأحب يعني ليب جلوس وهاي فتشي يعني لمع شوية. أنا راح أخلي ليب ستروب على فوق لأن أنا أريد شفايفي بين شوية لمعة لأن هذا كان كلش موضة بال90s. أنا راح أستعمل هاي ليب ستروب بالشيملس. أنا أموت على هاي لون كلش حلو. أكو جليتر أكو شيمر كلش حلو. راح أخلي شوية هنا شوية كلش حلو. أموت على هاي لون. بعدين أخلي شوية بالفوق على كونتور ما راح جوا راح كلش فوق كونتور يخبل.
اوكي هذا اخر شيء. هذا كلش سهل كونتور لبس يصير كلش حلو. هذا يصير كلش سكسي بس كلش يعني بالاخر مود يعني هسه الحين ممكن باكر مو هاليوم. كلش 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 حلو. كلش يعني اقبل على هاي شفايفي هسه. يعني اشهر يعني كلش حلوه كلش سكسي كلش يعني اقبل واحد. شكرا كلكم عينتوا هاي فيديو مالتي. كان شويه صعب لان ابويا بس هو كان يحكي وانا كان اريد اعلمكم شلون تسوون لب كونتور بالعربي وكلش حلو وكلش اخر موضه. ان شاء الله انتم حبيتوا هاي فيديو واشوفكم بعدين. love you guys احبكم. الله الله ايش قد حلوه. شكرا بابا. احنا هسه نريد نشوفك ترقص.